صباح الخير. حلقة اليوم باش نشارككم تجربتي وانا نعمل في ال formation GERME. بالحق je suis impressionnée، donc باش نوريكم اش تعلمنا وكيفاش تصير ال formation، باش نوريكم كل شيء. ما تنسيوش اشتركوا في قناتي باش نزيد نعمل لكم برشا فيديوهات وحاجات هكا positives. بالحق خاطر ريت ال formation هذه بدلت نظرتي على برشا حاجات، وبالحق احنا عايشين في دولة اللي تخمم في الشباب متاعها وتوفر لهم كل شيء باش يوصلوا وينجحوا. خلينا نوريكم توا ال centre اللي قاعدين نعملوا فيه اللي هو Institut Poincaré. Voilà، توا باش ندخلوا نبداو نقراو. اليوم باش نعملو exercice marketing. مدام احلام قالت لنا كل واحد يجيب معاه produit. Bon، انا j'ai choisi mon produit préféré tunisien اللي هو هذا ال bubble chocolate. Voilà، on va découvrir شنو هو l'exercice اللي باش نعملوه. نرجعوا les définitions. قالت لي فما شكون قال لي c'est une stratégie. باهي، marketing c'est quoi autre؟ شنو ال marketing؟ اي حاجه تجي مخكم. تسويق، marketing التسويق. كيفاش نكونوا على ال format نتاعها هي بيدها شوكولا من داخل؟ نجم ناخذ معاها ولا شقه كيما تحب. هو c'est un produit tunisien، اما c'est une grande marque tunisienne، ماركه كبيره و alignée كيما les produits étrangers، معناتها هو تونسي اما عاملين معناتها حتى ils se concurrencent مع les produits étrangers. Recherche. Demande de vie. مثلا تلقى 10 تونسي bio، اما خمسة برك عندهم ال produit تاعك disponible، باش تنحي خمسة وتبقى تخدم على خمسة. بعد négociation prix و remise. اما يلزم est-ce que disponible ولا اول حاجة. كيفاش؟ تو نحكيو على des étapes، ما نخلطوش بيناتهم. سامحني يا قصدي ياسمين، disponibilité déjà حكينا انت فيها. حكيت على négociation في ال prix، ما حكيتش على négociation في كي نجي ال fournisseur. نشرش، كي نجي نفلد سوري، اش عندي؟ شرشي فلد. L'étape 5، شنو نعملوا؟ On compare la fiche et la liste. par rapport à la liste. L'étape 6, on note les quantités. كيف نبداو نعمل في formation عندنا pause، الحاجة الباهية يجيبوا لنا القهاوي ويجيبوا لنا الكرواسون والحاجة حاسيلو حلوة. هذه ال point عجبني على الاخر. نوريكم بعد كيف يجي الكرواسون. نوريكم هيا مدام احلام. Voilà، هذه ال pause café. نوريكم جيبوا لنا ال croissant، voilà، والقهاوي sympathique. كيما قلت لكم في ال vlog هذا اللي باش نوريكم كيفاش نعمل في formation GERME، باش نوريكم كل شيء. خديت ال croissant وال café، pause نرتاح شويه، من بعد نكملوا نرجعوا نقراو. وبالحق محليها l'ambiance لهنا، محليها مدام احلام، يقراو معايا الكل محليهم، كل واحد عنده projet، donc occasion باش نتعرف على عبيد، باش نتعرف على كل واحد ال projet نتاعو، الحلمه نتاعو شنو قاعد يعمل. Je trouve ça impressionnant. بالحق يعني يعطيها الصحة الوكالة الوطنية للتشغيل والعمل المستقل على l'effort اللي تعمل فيه. وال formation GERME هذه راهي payante في البلدان الاخرين، في تونس لا، يعطيوك منحة. اش قولكم في الفازة هذه؟ وما تنساوش فما des prix fixes هذوك par l'état، فما les produits de consommation à ne pas toucher، هذوك ما نحكيوش عليهم، d'accord. صباح الخير، ان شاء الله نهاركم زين. اليوم اخر نهار في ال formation GERME، عدينا 8 ايام محليهم. Merci مدام احلام، تعبناها برشا معانا اما تعلمنا برشا. ما نجمتش نصور لكم برشا اجواء القسم خاطر كنت مركزه على القرايه اكثر، donc هكا استغليت شويه وقت باش نصور لكم. اليوم باش ناخذ الشهيد ان شاء الله، باش نعملوا هكا حفله صغيره تنوريكم الاجواء. بالحق ال formation GERME علمتني برشا حاجات ما كنتش نعرفهم، que ce soit marketing, finance, impôts, comment gérer l'entreprise، برشا حاجات اللي باش يعاونوني ان شاء الله في مستقبلي، حتى كان ما عنديش projet، ولا حتى كان نخمم باش نعمل projet، ولا حتى كان باش نقعد هكا en tant qu'auto-entrepreneur ليا انا هنا فهري. بالحق حاجة ياسر محليها، وال groupe اللي معانا الكل محليهم. عرفت عباد محليهم، كل واحد عنده حكاية، كل واحد عنده projet، كل واحد عنده حلمة. ونحبكم بالحق أي حد خذي ال patente يمشي لبيرو الشغل ويسأل على ال formation GERME، على خاطرها intéressante على الاخر. عملناهم personnalisés، عملتهم ياسمين. لصقنا ال logo GERME فيه. وخدينا les fourchettes، les assiettes، jus، خدينا 5 بارفان، وخدينا gâteau personnalisé عملناها GERME. هكا les personnalisés بال logo GERME. يعطيكم الصحة. وخدينا 2 kilos salé. اجواء قاعدين نحضروا في الحفلة متاع اخر نهار GERME، voilà، اللي بها سيرين وياسمين. عملنا cotisation، حضروا لنا ال gâteau وال jus وال salé ومدى جو. هيا مدام حليب، هيا زهريتا. مبروك مبروك. هيا زهريتا، ما زهرتونيش. ان شاء الله عم يجي، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. اهلا، ما احلاكم اليوم. مبروك مدام. مبروك. Le lieu de travail, c'est très important، le lieu de travail. اليوم Donc, اخر لازم نهار يكون cérémonie. un lieu اللي هو صحاب الجدد اللي قراو معنا. Pourquoi pas ما يكونش نادي، ما يكونش lieu معناها qui n'est pas adéquat. D'accord؟ باش يعطي CIDP اللي هو contrat d'initiation à la vie professionnelle. D'accord؟ هذا يدوم، c'est que ce soit pour, on parle pour les cadres et les non cadres. قايد flowers. Bonjour madame، خلينا نقولوا لك merci beaucoup على اللي عملته معنا. Donc ال bouquet هذا من عندنا الكل، l'équipe الكل، ال classe الكل. حابين نقول لك يعطيك الصحة على les efforts. فرحانين برشا اللي عرفناك، فرحانين برشا اللي خدينا من عندك le maximum d'informations، ويعطيك الصحة. وانا بالحق madame، merci. كرمتوني و je suis émue، معناها vraiment je suis émue. C'est très gentil. Non, je sais que je fais mon travail. قاعدة نخدم على روحي، وانا j'étais comme ça، je resterai comme ça. نحب خدمتي. انتوما حسيتوني اللي انا نحب خدمتي. Peut-être تعصبت عليكم شوية. لا والله بالعكس. ان شاء الله. في مصلحتنا، بالعكس. ما تتغشوش عليا. Merci beaucoup pour tout le monde. Ça c'est touchant. يعطيكم الصحة، vraiment يعطيكم الصحة. C'est un grand cadeau avec les fleurs. Fleurs معناها couleur de الأبيض بتاع قلوبكم بيضاء صافية. عايشك Je مدام. sais اللي انتوما، bon، كلمة جات توا ما يسالش، اللي باش نشوفكم كبار. ان شاء الله. ناس كيما هكا، معناها des gens، vous êtes معناها très responsables و vous donnez de l'importance à ce que vous offre. L'État, si elle vous offre des choses, des formations, c'est dans votre intérêt. وانتم vous avez profité positivement et pleinement. J'espère اللي انا اديت ووفيت ويعطيكم الصحة بس. يعطيكم الصحة. كما قلت لكم، اليوم اخر نهار، باش نوريكم فازة sympathique. Madame عملت لنا هكا des enveloppes. شوفوا كيفاش جوابات، كل واحد مكتوب عليها اسمه، وكل حد فينا باش يحط كلمة في الجواب هذاك، من بعد كيف نروحوا نقعدوا نقراهم. مدام احلام صورت لنا قلب في التابلو. OK. كتبت لنا merci beaucoup. توا كملنا formation GERME، وهذه الحفلة نتاع اختتام ال formation GERME. باش نوريكم مدام احلام محلاها. Merci beaucoup madame. راي محليها، راي بالحق. اسمع، والله كلمة حق، ملي قابلتها في البيرو امرأة امرأة وعليها الكلام. والله merci beaucoup والله. احنا توا فرحانين خاطرنا كملنا ال formation جابت، واليوم باش ناخذ شهادتنا. بالحق ملا positive vibe، تحس كل طاقة إيجابية، تحس محلاه ال groupe، محلاها مدام أحلام، محلاها بلادنا. I'm so happy. ومصاب هكا، مصاب جات هكا فما formation أخرى نعاودها، فهمت؟ Magnifique. إن شاء الله تكون عجبتكم حلقة اليوم تاع ال vlog spécialement جاهز. حبيت يعني نبارتاجي معاكم التجربة نتاعي. كما قلت لكم ما نجمتش نصور لكم كل شيء على خاطر كنت نبقى concentrée. حبيت هكا خديت quelques حاجات. نصيحة باش نعطيها للشباب: اسأل، امشي دق البيبان، امشي هز روحك لبيرو الشغل اللي تسكن، اسأل، على خاطر باش تلقى برشا حاجات تنجم تعاونك في حياتك. مدام لطيفة، إن شاء الله بالتوفيق. يعيشك، عايشك، محلاك ومحلى عبد الرحيم، ياسمين، سيرين، ستوديو جاردي، ان شاء الله نجي بحذاك. بارك الله. الدورة التكوينية الأولى في مجال تنمية روح المبادرة، دورة جارم، donc هذه الدورة نتاع 2025. Donc نشكركم مرة أخرى على الحضور نتاعكم وانضباطكم ومشاركتكم الفعالة، ونتمنى إن شاء الله تكون الاستفادة زاد حصلت وتكونوا بالحق زادت لكم حاجة في حياتكم، في ال CV نتاعكم، فرق ما بين قبل ما تدخلوا قبل ما تخرجوا. Donc en principe تعرفوا شنو هو توا جاي، مالها الا بداية معنا احنا نسميوها. Donc مازال خطوات القدام. نتمنى لكم ديما النجاح في مؤسساتكم اللي هي في البدايه، معناها مازلتوا كي بديتوا. احنا معاكم، ثم اي حاجة difficulté، ثم استشاره، ثم المكتب الكل على ذمتكم، مش كان احنا هنا ثلاثة برك، لا، المكتب كله على ذمتكم. واي حاجة تعترض لكم احنا نحاولوا باش نحلوها مع بعضنا. Donc نشكركم مرة اخرى على الحضور نتاعكم وعلى المشاركة الفعالة نتاعكم، ونتمنى لكم النجاح في حياتكم المهنيه. شكر خاص نعاود مرة اخرى مدام احلام اللي بالحق قامت مجهود كبير جبار ويشكر يذكر فيشكر، والحمد لله وصلنا نقدم لها مرة اخرى التشكر، معنا فرحتنا ونجاح بنتها، ونهنيوها ديما مع وان شاء الله اللي مازال البنوته اللي مازال. Donc حاجة اخرى، ثم سي نبيل كما قلت لكم اللي هو سي نبيل اللي هو بالحق يخدم في خدمة مش ظاهره وليكم انتم، لكن انا نعرفها ونشوفها. Donc يخدم خفاء الخفاء، لكن خدمة كبيرة برشا قاعد يقوم بها. صحيح مدام احلام هي اللي تعمل l'animation وتلم le groupe، لكن الخدمة الادارية الكل هي عند سي نبيل. كل ما هي فلوس، كل ما هي اداره، كل ما هي وثائق، كل ما هي paiement نتاعكم انتم، سواء نتاع ال centre نتاع هذه كل يخدمها سي نبيل. ماهيش سهلة العمليه، ماهيش سهله، ما تصوروهاش بسهوله، خاطر فيها برشا خدمة وفيها برشا تثبيت. على يعطيك الصحة. Bien, 3 2 1 والبطيخ. Encore une fois, merci tout le groupe. حبيت je félicite mon groupe GERM على ال professionnalisme نتاعهم، على l'assiduité اللي bon اللي كانت contrôlée. وحبيت نشكرهم اللي هما كانوا معناها كانوا في niveau المطلوب اللي انا استنيته منهم. Et ils ont été pertinents, ils ont posé beaucoup de questions, ils ont معناها collaboré في les exercices اللي عملناهم. حاجة أخرى حبيت نقول لهم معناها toujours chercher l'information, toujours نميو ال relationnel. انتوما توا un groupe اللي تنجموا تستفادوا من بعضكم pleinement معناها dans plusieurs معناها activités، ولا فما au cas où فما une ambiguïté ولا فما un problème, profitez de vous. عندنا des consultants ما شاء الله، فما informatique، فما معناها différentes activités تنجموا معناها vous collaborez entre vous و partager des informations. حبيت نقول لهم je suis désolée, c'est un peu de sérieux, j'étais très sérieuse avec eux, ils ont touché ça, mais c'est émane de moi-même, j'aime mon travail. Mais انتم اكتشفتوا اليوم l'autre نهار الحفله قالوا لي ما سخلوكش توا انت مدام احلام نغنيو ونشطحوا وكل عملنا جو. On s'est partagé des petites choses. Merci beaucoup. Merci le travail plutôt bien. En tout cas, فما un feedback positif. إن شاء الله نشوفكم de grands entrepreneurs و réaliser des profits énormes، نشوفكم في ال mass média ان شاء الله، وتجيوني نقول توا ما عادش نحن SUARL personnes، ولينا SARL، ولينا معناها دخلنا des actionnaires وكبرنا و on a diversifié les activités. ان شاء الله ما طولتش عليكم و merci beaucoup. Donc يعطيكم الصحة وإن شاء الله ديما من حسن إلى أحسن. هذا شو نقول. Donc Voilà. باش ناخذ les cadeaux نتاعو. هاي تعطي واحد واحد وياخذ cadeau. باش ناخذ les cadeaux نتاعنا. انا نقول لكم كملنا الحلقه، باش نمشي ناكل كادو، ناخذ كادو تاعي. ان شاء الله عطيتكم حتى معلومه فاتتكم. Voilà، ما تنساوش تعملوا لي اشتراك في قناتي دنيا فهري، نشوفكم في ال vlog. وانت bleu، روان stylo vert، ايوب شنو جاك؟ اصفر؟ Jaune. Jaune. ودي شنو جاك؟ Blanc. ايمان pink، sympathique على الاخر. Voilà الازواج. شنو جاك اللون؟ Sympathique. لا شنو نعملو؟ Unboxing نتاع الكادوات. شنو نوريكم الكادوات اللي خديناهم في الجيرم. مليك وروان ورينا. سيرين، voilà.